الحمد لله الذي في عليائه تعالى وتقدس واصطفى من البشر رسلا ومن البقاع رباعا مباركة وقدس وجعل القبلة الأولى والمحشر في الأخرى إلى البيت المقدس، والصلاة والسلام على أفضل رسله وخاتم أنبيائه صاحب الإسراء والمعراج الذي جاء بالحنيفية السمحة النقية البيضاء، فبها قام الإسلام وعليها تأسس، وعلى آله وصحبه الأولى فتحوا بجهادهم وكفاحهم هذا البلد المبارك والمسجد المقدس. أما بعد، فمن أين أبدأ يا عيون فلسطين؟ وإن في قلب كل مسلم من قضيتك جروحا دامية، وفي جفن كل مسلم من ماسيك عبرات هامية، وله بإسلامه عهد لفلسطين من يوم اختارها الباري للعروج إلى السماء ذات البروج. أيها القدس يا فلسطين الإباء، إذا كان حب الأوطان من أثر الهواء والتراب ومارب التي يقضيها الشباب، فإن هوى المسلم لك أو فيك أولى القبلتين والمسجد الأقصى الذي بارك الله حوله، وإنك كنت نهاية المرحلة الأرضية وبداية المرحلة السماوية من تلك الرحلة الواصلة بين السماء والأرض صعودا، بعد رحلة آدم الواصلة بينهما هبوطا، وإليك ترامت همم الفاتحين وترامت الأينق الذلل بالفاتحين، تحمي الهدى والسلام وشرائع الإسلام وتنقل النبوة العامة إلى أرض النبوات الخاصة، وثمار الوحي الجديد إلى منابة الوحي القديم. أيها المسلمون، المسجد الأقصى والأرض المقدسة وفلسطين وبيت المقدس أرض النبوات ومثر الرسول وإرث الأمة الخاتمة الذي يسكن قلب كل مسلم، ويسكن المسجد الأقصى وقبته في حبة القلب أرعاه ويرعاني. وهنا أكمل كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، حيثما تستقم يقدر لك الله نجاحا في غابر الأزمان. لا فض فوق، لقد كانت الخطبة حاوية جمال المعاني.